خويا، شحال دار كبش رخيص كاع؟ الكبش رخيص كامل دار 10 ملايين ونساعدوك خونا. بابا ما تخافش، مانيش رايحة نزعف. لو كانك عندك، لو كانك شريت لنا. فرح الشابة، فرحها وشوف اللي عجبك ونتهلاو فيك. déjà أظن الكبش نجرو باش نتقربوا بيه ربي سبحانه، ماشي باش نلعبوا معاه ولا ناكلوه. وهذوك راني نخمم يا بنتي في الناس اللي كل عام ندير لهم اللحم، هاد العام راني حشمان كاع كيفاش نقابلهم. أنا فهمتك بابا، ربي معاك. مزيان اللي راكي تفهمي يا بنتي، وان شاء الله كاع دراري يعذروا والديهم كيما انتيا. bébé، هكا هاد الامانه، جميع انسان تشوفوا باللي ماهوش لاحق نقص له نص من سومه الكبش خويا العزيز. الله يحفظك ويكثر خيرك. الله يعطيك الخير، انا راني بك مرسول مولاهم ما حبش يبان، ادعوا له برك، هذا معك. حبيبنا، ارواح وجيب بنتك او اكتب لك ربي كبش بنص سومه.